كاين هادي وكاين هادي ومازال السلعة تتجمع. والله الا بخير، الحمد لله، دار بخير. والناس شنو كنت كنصور؟ لا ها باش يخليه انا يحلو. شفت الكرتونه، شد الكرتونه. البارح اخويا ما علينا، ما بينا حالين تجاو عندنا البوليس والقايد والمقدميه، قال لك احبس هذا الشيء ما يبقاش يتباع، وحنا هذا الشيء مستوكين وعندنا السلعة stock، عندي 5 المليون ديال السلعة، اش غادي ندير بها؟ ما عطاونا مهله فين غادي نديروها، فين نبيعوها، لا والو. قال لك من هنا لغدا ما تبقاش تبيع. لا انا مخيطهم، هما كون كانوا باغيين هذا الشيء يحبسوه من الديوانه من النهار الاول، ماشي حتى الديوانه هذا الشيء عاد باش حبسوه، حبسوه نهار الديوانه ما يدخلش كاع. كنطالبوا بالتعويضات، مهله حنا، مهله ولا تعويضات ولا شي حاجة، ماشي حنا غنضيعوا. راه كاين اللي عم ستوكي 20 مليون، انا ما عندي 5 مليون، انا هنايا 5 مليون اش غندير بها؟ نحرقها ولا نحرق بها راسي ولا شنو؟ وانا خياط اخويا تنخيط البرقع، هما جاو حيدونا البرقع، اش غنديروا حنا؟ نمشيو نخطفوا باش غنتمعشوا وليداتنا باش غيعيشوا، هو ما عندنا باش نعيشوا، راه عندنا هذيك البرقع وهذيك الميكينه باش نخيطوا، هذيك باش نخيطوا عندنا ميكينه تنخيطوا ديك البرقع وهذيك الخمار هي باش عايش، هي باش عايش لهم. نكذب عليك؟ دابا المشكل النقاب ولا الخمار ولا البرقع لا تحيد، ما عندناش شي تعويض باش غادي نبيعو ونشريو في شي حاجة اخرى. انا في هاد الزنقة، زنقه 70، هي اهم حاجة ماني الخمار باش معروفين باش خدامين، ولا تحيد خص التعويض اهم حاجة. لا كان التعويض ولا كان شي مهله مده 3 شهور ولا 4 شهور ولا 5 شهور تيتباع داك الشيء عاد كيحيدوه، ولا يعطيونا واحد المهلة.